هكذا تودع أمريكا هذا العام، وتبدأ عامها الجديد بهذا البرد القارص. إنه إعصار قطبي متجمد كما تشاهدون. البياض قد غطى جميع أجزاء أمريكا وكذلك كندا. الإعصار المتفجر أو القنبلة، عاصفة صقيع قطبي اجتاح أمريكا وكندا، مما تسبب بكوارث هائلة. ضرب أجزاء شاسعة من الولايات المتحدة وتسبب بانهيار في الطاقة الكهربائية. حرم أكثر من 700 ألف منزل من الكهرباء في هذا البرد القانص. وكندا ليست أفضل حالا، خلف ضحايا بشرية. أغلقت المدارس والجامعات وألغيت الرحلات الجوية، حيث ألغت شركات الطيران أكثر من 5700 رحلة في الولايات المتحدة، بعد أن عطلت العاصفة الثلجية المطارات وأخرتها عن العمل. تقطعت السبل لعشرات الآلاف من المواطنين، تسبب بأزمات سير خانقة وحوادث كبيرة، مما أخرج الطرق السريعة عن العمل. ودعت الحكومة المواطنين إلى عدم الخروج من المنازل تجنبا لحوادث السير. كندا لم تكن أفضل حالا من أمريكا، فقد تسببت العاصفة الثلجية من إغلاق المدارس وإلغاء رحلات الطيران بسبب هذه العاصفة التي اجتاحت معظم أنحاء كندا، مما دفع السلطات إلى حث الناس على البقاء في منازلهم. وقال خبير الأرصاد بوزارة البيئة الكندية ستيف إن العاصفة القطبية ستؤثر على ثلثي سكان، وذلك لعبورها أونتاريو وكيبيك، واللتان يعتبران من أكثر المدن اكتظاظا بالسكان. تجمدت الشوارع بشكل تام ولم تعد صالحة للعمل، وكذلك السيارات، فتجمدت بشكل عام حتى أنها لا يمكن أن تفتح أبوابها. أغلقت الشوارع وأغرقت بالماء، وكذلك الأشجار تجمدت، لم يبق شيء إلا وتجمد. ذلك هو الإعصار المتفجر. والذي ارتفع الضغط فيه إلى 40 ملي بار، مما جعله أمر خطير بالفعل. أتمنى أن ينال الفيديو إعجابكم. لا تنسونا من دعائكم. في أمان الله.